Soy española casada con un moro y mi marido me obliga a estar todo el día limpiando en casa. لا، ما كاين والو. فيديو ديال واحد السعودية مزوجه واحد الاسباني. غير الفيديو نتوما تصحاب لكم راني مزوجه واحد مغربي، راني نضل في الكوزينة ونضل نشغل وندير، نضل نخدم وهو ما يدير والو، وانني انا اللي كندوز النهار كامل نقضي الاغراض. صورته لهم باش تقول لهم لا، راه كيعاونني وكيقضي الامور معايا اليد باليد وكيشتغل معايا وكيتعاون معايا وهذا. وانا دابا بغيت نسول، يعني واش هادشي الزوج المغربي فاش كيتزوج مع الاجنبية كيكون هكا؟ واش هادشي كيديروا مع بنت البلاد؟ فاش كيتزوج معاها واش كيتعاون اليد باليد؟ واش كيخدم بنفس المبدا انهم بجوج بيهم شركاء في الدار وبجوج بيهم كينوضوا ويقدوا الامور ويتعاونوا وهادي وهادي؟ قولوا لي كاينه ولا ما كايناش؟ ردوا عليا في التعاليق الله يرحم الوالدين، وشكرا. ما تنساوش لايكيو وشاركونا في الصفحه.